مسك سعيد بن زيد رضي الله عنه وقعد يضرب فيه، واخته تدخلت علشان تحاول تحوش، ضربها هي كمان. هنا حصلت اللحظه الفارقه. اخته بعد ما خدت الضربه قالت له بكل ثبات: ايوه احنا اسلمنا وامنا بالله ورسوله، واعمل بقى خلاص اللي انت عايزه. الجمله دي كسرت حاجه جوه عمر. اول مره يشوف حد قدامه مش خايف منه، اول مره يحس ان قوته مش جايبه نتيجه. يبص على الدم في وش اخته وصوته يوطى ويقول لهم: هاتوا اللي كنتوا بتقروه. اخته قالت له: لا يمسه الا المطهرون، لازم تغتسل الاول. تخيل معايا سيدنا عمر بكل جبروته دخل يغتسل ويرجع ويمسك الصحيفه ويبدا يقرا: بسم الله الرحمن الرحيم، طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. كان بيقرأ الآيات والكلمات بتدخل في قلبه مش في ودانه. قعد يقرأ ويقرأ ويقرأ. اللحظة دي خباب طلع من مخبأه وقال له: يا عمر، إني لأرجو أن تكون دعوة النبي صلى الله عليه وسلم لك. ساعتها سيدنا عمر يرفع رأسه ويقول: دلوني على محمد. مش بس اقتنع، ده خد القرار خلاص. ومن البيت ده خرج سيدنا عمر بن الخطاب مش نفس الشخص اللي دخل. خرج قلبه مفتوح وقوته متطهرة، والغضب اللي هو كان داخل بيه اتحول لنصرة الحق. من اللحظة دي سيدنا عمر عرف إن هو ده الحق، وراح للرسول صلى الله عليه وسلم وأعلن إسلامه.